شايفين ده الفستان المشهور اللي ينباع أونلاين؟ خلونا نسوي زيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلك ومروة يرحبوا بيكم وكلهم تمني إنكم تكونوا طيبين رضيين، ويلا على طول ندخل في تطبيق الموديل اللي شفناه في الافتتاحية. أول شي لأني عارفة إن شغلة الباترن تلحس المخ وتاخد وقت وجهد، ريحتكم بباترن جاهز حينزل رابطه في الوصف وتحملوه بسعر رمزي جدا، وينطبع اتباعا للتعليمات والإرشادات بضبط مقياس مطابق 100% كما في الواقع، وتتأكدوا وتكملوا تركيب وتلصيق. طيب نتكلم على القماش. جبت سائن بلون أحمر درجة بنية تناسب الأندرتون الدافئ، ولكم الحرية في اختيار سائن شيفون أيا ما تريدون من خامة ولون. وده الباترون ما قصيته لأني لسه قاعدة أفكر أسوي الفستان بأي مقاس. وطريقة قص الكلوش كالآتي: نفرد القماش عند الزاوية الطرفية اللي هو تقاطع الطول مع العرض وبطبقة واحدة بس. تكونوا قصيتوا ورقتين الباترن القصير والطويل حسب المقاس المختار. نحط ورقة تنورة الكلوش الأولى والتانية حتكون بنفس الطريقة، وفي علامة نصف الدائرة تتثبت على الزاوية القائمة للقماش بالمشبك أو الدبوس. وبالدبوس كمان أخرم مركز الدائرة المكتملة عند تقاطع الخطوط بالقدر اللي يسمح لي أمرر خط التحديد منها، وأجيب طبشور أو قلم زائل عشان حبدأ أرسم. شايفين كيف مثبت؟ ونمشي كأننا نشتغل على الفرجار. أحاول ما أخلي الورقة تتطعج وأنا أحدد. وبس خلصنا. هنا خط الخصر، نضيف زوايد خياطة وباقي تمد التنورة عشان تقص إلين الطول اللي تبغيه. فيا تحسب الطول مع زوائد الخياطة من بعد التحديد، أو بطريقة أدق تجمع الطول اللي تبغيه مع الزوايد مع الورق ويجيك الطول الكلي تمشي عليه لكل القماش وقطريا من الزاوية المربعة. القطعة الباقية تنقص حسب المكتوب. وبالنسبة للبطانة لك أن تختاري أي قماش يريحك. أنا سويته من نفس الساتان الأساسي فجاتني طبقتين. خلوني أشيل الدبابيس عشان تبين مظبوط، ونحط بينهم حشوة عشان تتماسك المنطقة. كنت مجهز قماش مقوى ببازلين وجه واحد اللي هو تبع الياقة عشان الثقل، بس أحس إنه حيجي تو ماتش على الموديل ففكرت في بازلين بوجهين بداله. انتوا إيش رأيكم؟ لو إنكم مكاني إيش حيكون اختياركم؟ اكتبولي في الكومنتس. طبعا الحشو يكون أصغر من القماش الأساسي لأن القماش الأساسي شامل زوايد الخياطة والحشوة لا. أيضا بعد قص القماش انقلوا كل التفاصيل زي النوتش أو القردة، فهي حاجات إرشادية زي إنه حيكون دا على دا. وشوفوا لما خيطتهم العلامتين نفسهم على بعض. وبعد الطرف الخارجي الخط الخياطة قصوا كل بعد 2 سنتيمتر مثلا عشان الانحناءات تظهر طبيعية، ونخيط الوجه الأساسي مع البطانة عشان يطلعوا كده، بس طبعا نخيطهم من الظهر. طيب دقيقة نحط الحمالات بينهم. أول خياطة خليت الحمالات بعرض 1 سنتيمتر، بس بعدين قلت ليش ما أصغرها، فرجعت خليت المسافة 3/4 سنتي. نقص الأطراف شوية عشان نسهل التقليب شوية بس، وبعيد عن خط الخياطة عشان لا يفك. ونقلب.
كل ما صغرت المسافة كل ما صعب التقليب، فأنت اختاري مسافة تناسب قدرتك وأداة التقليب تبعك. مشاهديني، لو أنتم من ممارسي الخياطة اشتركوا وفعلوا الجرس حتلاقوا حاجات تعجبكم إن شاء الله. علقوا، شاركوا، أظهروا لي ردود فعلكم تجاه المحتوى. نرجع للتوب من جديد ونثبت الحمالات اللي تجهزت فوق في الزاوية، ودي الحمالة أبغى أسويها كأنها حردة للذراع بدي الطريقة من عند النوتش وتتثبت. طبعا ده اختياري للي حابب. أما الحمالة الأساسية فهي تتركب من الصدرية من فوق للظهر، ولأنها منطقة بانحناءات راح يفيدنا لما نشبك كل بعد شوية. وأخيط على بعد 1.5 سنتيمتر عن الحافة. أرجع بخياطة عكسية عند منطقة الحمالات، تكتين تثبيت، بعدين أكمل الخط تماما. عند الخط تبع نصفي البرا أوقف، أخلي الإبرة مثبتة وأرفع الدواسة عشان أغير الزاوية. أكمل مع الاتجاه الجديد، أثبت الحمالات. شايفين الزاوية المثلثة دي؟ أقص القماش عندها، ما نعدي خط الخياطة، وأقص امتداد الحمالات، وكل ده عشان نعطي مظهر أفضل بعد التقليب. أيضا في الحواف المايلة أو الأطراف كل بعد 2 أو 3 سنتيمتر نقص. ننتقل للتنورة. بداية عندنا طرفين، ده الطرف وده الطرف، فكسرفلة خيط غرزة زجزاج بعد 1 سنتيمتر تقريبا من الحافة على كل الجنبين أو الطرفين، والجهة اللي فيها فتحة الفستان نحط لها شريط فازلين وجهين بدي الطريقة. أحط الشريط على القماش، بعدين أجيب الطرف المسرفل أطبقه طبقتين وأثبته بالمشبك زي ما سويت في اليسار اختصارا للوقت، لكني حكمل معاكم. أطبق طبقة صغيرة تخفي خط خياطة الزجزج وأحطها على وجه الفازلين، كده منعنا التنسيل بطريقة مخفية. وأنا تاركة المسافات عمدا عشان أكوي بيناتهم بدي الطريقة. لو خلاص ثبت أشيل المشبك، إذن أثبت يمين المشبك ويساره، بعدين أقدر أشيله. وطريقة التنورة دي محاكاة لتنورة أول فستان سهرة نزلته، فارجعوا للفيديو وراجعوا الجوانب الأخرى اللي غطيتها في الشرح. قارنوا الطريقة والمظهر كنوع من الفائدة وتوسيع المدركات. وفي وجه القماش نتأكد من الشكل كيف طالع. لو جاتنا طعجة كده بسيطة نتخلص منها بدي الطريقة، نضغط من الطرف لجوا عشان نفكها، ولا تطولوا التسخين وظبطوا الإعدادات الخاصة حفاظا على القماش. وبعده حندمج التنانير الكلوش مع الحزام اتباعا لكتيب التعليمات، وندمج الحزام مع الصدرية، بس قبل أثبتهم في المكان المطلوب بالدبابيس أو المشبك على ذا المسار وبآلية الساندويتش، بحيث إن الصدرية هي الحشوة بيناتهم. وفي الظهر قبل النهاية نحط الطرف الثاني للحمالات. اتأكد تكون أطوال الحمالات نفسها للقطعتين والطبقات على نفس المستوى عشان يتخيط بشكل يبين كأنه مخفي. ومن وراء لكم الاختيار سيستا زي الكاول نيك باديكون
أو حبال زي البول جاون. وفي نهاية التنورة أو آخر الفستان من تحت، لو تخيطوا شريط الجوميه بالطريقة التقليدية تجي النفخة نتيجتها أحلى. فاكرين قلت لكم الطبقات على نفس المستوى؟ فحستخدم له دي الدواسة. لو بتكوا وخايفين من إن القماش يتأثر، خصوصاً الخامة الخفيفة، حطوا طبقة حماية بين المكواة والقماش زي كده، بحيث لو صار شيء ما يتأثر غير دي الطبقة الوسيطة. غير كده حاولوا ما تكون دي الطبقة مرة سميكة تمنع تأثير الحرارة على القماش اللي بنشتغل عليه. وانتظروني إلى حين الفيديو القادم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.